صباحكم خيرات ونعيم. صباحكم تقريبا عندكم مساء دلوقتي. صباحكم للي بيشوفها في الصباح، ومساءكم باللي بيشوفها في المساء. انا بسجل الحلقه دي من امريكا دلوقتي. فاكرين المقوله اللي قالها ارخميدس زمان: وجدتها وجدتها، رغم ان قصتها يعني كوميديه شويه. ارخميدس احد العلماء الفيزيائيين الرائعين، كان بيبحث على ازاي يقيس كتلة الاجسام. يعني انا عايز اعرف كتلة اي جسم اقيسها ازاي. كورة مثلا، ثمرة، حاجة مجوفة، حاجة مسطحة، حاجة ملتوية، ايا كان حجمها وشكلها، ازاي اقيس الحجم بتاعها واقيس كتلته. وفي يوم من الايام كان داخل يستحمى، ياخد شاور يعني زي ما بنقول دلوقتي. قال يعني استحمى دي كلمة وياي، المهم. فكان مالي البانيو بتاعه مية، واتلخبط في الحنفية او الأداة اللي كان بيملى بيها، زودت المية قوي، فالمية بقت واصلة لغاية الحافة. فأول ما نزل في البانيو، المية بحجم كتلة جسمه وقعت على الأرض. فطلع جري عريان من كتر الفرحة بتاعته. قال وجدتها وجدتها، أو قال يوميها يوريكا يوريكا يوريكا، يعني وجدتها باليونانية. المهم، واكتشف المعلومة دي. فأنا تقريبا حصل لي موضوع وجدتها وجدتها، بس من غير ما أجري عريان. من غير ما أجري عريان. ايه بقى حكاية وجدتها دي اللي بسببها بسجل الفيديو ده؟ وان شاء الرحمن باذن الله هيكون بداية سلسلة جديدة من البرامج او حلقات زي الفيديو كده، بس هيبقى بمسمى مختلف، هطلع بيها الفترة الجاية ان شاء الله. ان دايما من بدري، من اول ما بدأت ادرس العلوم اللي بتخلي حياة الانسان جنة، وازاي نطبقها فعليا في حياتنا، وازاي علم النفس ودراسة علم النفس بتفيد الناس في حياتهم اكبر مما يتخيل اي حد. كنت دايما وانا بشوف الكورسات الكتير اللي حضرتها والمعلومات والعلماء اللي اتكلموا في مختلف الجوانب، كنت دايما بلاحظ ناس بتتكلم في قشور، وناس بتتكلم في حاجات في عمق شوية، وناس بتتكلم في حاجات أعمق. فكنت دايما بحاول أبحث وأركز على الجذر أو الروت اللي ممكن يشيل كل المشكلة. يعني مثلا أنا دلوقتي واقف قدام شجرة اهي، ممكن دلوقتي ألاقي الشجرة دي مثلا، لو وريت لكم الفرع ده ممكن يكون مريض شوية. بصوا كده، مريض وفيه بعض الحاجات. ففي بعض الدراسات تعمل إيه؟ تقعد تدرس المرض ده طلع شكله عامل ازاي، واحنا عايزين نخلي المرض ده ما يكونش موجود. فيبدأوا يحطوا مثلا مراهم، او يعملوا منتج زي منتج صيدلي، وده اللي طلع علم الصيدلة او اللي العلم الطب بيعمله الآن. فيطلعوا منتج يتحط مثلا على الورقة دي، فيشيل العرض ده. فيطلع هنا ورقة تانية، فيتحط عليه المرهم، فيطلع في ورقة تالتة، فيتحط عليه، فيطلع في ورقة رابعة. يعني بصوا دي عاملة زي مثلا، مش عارف واضحة ولا مش واضحة، المهم فيحطوا عليه. ده أنا بحب أسميه علاج من الخارج، عشان كده أنا ضد فكرة العلاج. وبعدين من خلال الدراسة بتاعتي اكتشفت موضوع الطاقة، إنها بتدرس الأساس اللي هو بيطلع المرض ده. ان ده معناه ان الثمرة دي او الشجرة دي فيها طاقة سلبية. الطاقة السلبية هي اللي طلعت المرض ده. وبدأت اتعمق في الطاقة، وكنت دايما ببحث عن الجذور، دايما ايه الجذر، لغاية ما في مرة سألت نفسي سؤال: ايه الجذر اللي بيخلي الطاقة تطلع؟ ايه الجذر اللي بيخلي الطاقة تلخبط عند الانسان فتطلع طاقة سلبية؟ وبالتالي لو اكتشفت الجذر ده، هبقى حليت مشكلة الطاقة لو حد مش دارسها، وهبقى حليت مشكلة العرض اللي بتطلع بره. لغاية ما ربنا ألهمني بموضوع الأفكار وقوة الفكرة، وإزاي الأفكار زي ما ربنا قالها في القرآن: مثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار، ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. فاكتشفت موضوع الأفكار ده. المهم، وبدأت أركز عليه، وعملت فيه كذا يعني دراسة مع الشباب، وشفنا النتائج بتاعتها وإزاي حصلت نتائجها المذهلة. عشان كده يمكن في البداية عملت كورس قوة كلمة والتفكير اللي هو كبيزكس، وباخد الناس تدريجيا عشان نشيل كل الجذور. فكان دايما بيقابلني مشكلة كنت أظن إنها جذر، لغاية بس ما من 4-5 أيام بدأت أحس إنها مش جذر، لغاية ما امبارح تحديدا اكتشفت انها
مش جذر نهائي، وفي جذر أعمق بكتير، وفعلا وجدتها. الجذر اللي عامل مشاكل عند ناس كتير قوي، ويمكن له قصة صغيرة قد تكون قصة حزينة، معلش ولكن لازم أقولها. كان عندنا وأنا صغير كده مدرس عبقري في حكاية القصص. كان لما يحكي لنا أي قصة من قصص التاريخ كان أستاذ، كان بيخلينا نعيش القصة لدرجة إنها لو مفرحة بنفرح قوي، ولو مؤلمة كنا بنبكي قوي. فكان بيحكي لنا قصة مقتل سيدنا عثمان بن عفان. بصراحة من أكتر الأيام اللي كنت فيها بتألم وأنا بسمع القصة دي. أكتر جملة أثرت فيها يوميها واتركنت عندي في العقل، وكنت لغاية امبارح مش عارف لها حل، إزاي، ليه حصلت كده. لما قال لنا إن اللي كانوا بيقتلوا سيدنا عثمان بن عفان كانوا فرحانين وشايفين نفسهم إن هم بيعملوا الدين صح، وإن هم بيطبقوا شرع ربنا، فقتلوا. إيه؟ بيطبقوا شرع ربنا في قتل سيدنا عثمان اللي الرسول صلى الله عليه وسلم زوجوا 2 من بناته من كتر الثقة فيه. يعني ممكن حد يشوه فكرة حد وعقلية حد لدرجة انه يخليه يقتل عثمان بن عفان باسم الدين. الموضوع كان بالنسبة لي صادم. يعني تخيلوا كده، بيقتل عثمان بن عفان ويقول الله أكبر مثلا. ايه للدرجة دي ممكن الشيطان يلعب في العقول؟ فكنت أظن واهما إن السبب هو الغيبة والنميمة والسخرية والتريقة والهمز واللمز والحاجات اللي هتلاحظوا إن كنت مديلها جزء كبير من فيديوهاتي اللي أطلقتها على الإنترنت الفترة اللي فاتت، لأني كنت شايف من وجهة نظري إن دي من أكبر السيئات اللي هي إيه؟ اللي ممكن تخرب حياة أي إنسان. لغاية ما بعد فترة اكتشفت إن الظن هو اللي بيطلع الأفعال دي. يعني الغيبة، النميمة، الكلام ده كله دي نتائج لجذر تاني في العمق. الجذر ده كان أياميها يمكن قريب كنت فاكر إن هو الظن. يمكن في كورس اسمه سحر اليقين بتكلم عن الظن، ازاي المستحيل انسان يوصل لمرحلة اليقين الا لما يشيل الظن نهائي من حياته ويلغيه. ان الظن ده من اكبر المحرمات، اشد تحريم من الخمر. مش عارف اذا كنت عملتها في حلقة قبل كده ولا لا. المهم، فركزت على موضوع الظن، وكنت دايما بركز عنه في الكورسات، انك اوعى تمشي على الظن. وعملت لكم حلقة فيه على اليوتيوب عن الظن، خطورته ممكن تعمل ايه في حياة الانسان. لغاية ما اكتشفت من 2-3 وامبارح بقى اتأكدت لي لدرجة وجدتها ان الجذر الرئيسي اللي بيطلع الظن السيء واللي بيطلع الغيبة والنميمة وكل البلاوي الزرقاء دي هو فعل انت لازم تفعله. فعل لو انت عملته صح مستحيل تقع في الظن السيء، ومستحيل تقع في الغيبة ولا النميمة. لأن كان بعض الناس بيقولوا لي في الجلسات: يا دكتور أنا مش قادر، أنا عندي غيبة، عايز أغتاب، بحس كده إن أنا بمسك نفسي وأنا بغتاب وبتكلم على حد وبحاول أستغفر وعايز أوقفها، مش عارف. بحسب وعي الحالي، يمكن بعد فترة أغيره، تبين لي إن الجذر الرئيسي لكل الأعراض السلبية دي أمر المفروض كل إنسان يعمله، ربنا أمرنا بيه في الكتاب، هو أمر التبين. أنا دي بس وجعتني فأنا غيرتها. هو أمر التبين لو أنت بتعمله والله لن تقع في الظن السيء، وعقلك هيكون مدرب إنك مستحيل تقع في الظن، لأنك كل ما تتبين هتكتشف قد إيه ظنونك اللي فاتت كانت غلط وكانت مصيبة، فستدرك بوعي إن الظن ده كارثة من كوارث العصر وكارثة من كوارث العقل إنجاز التعبير، ومستحيل بعد كده تقع في غيبة ولا نميمة ولا كل الكلام ده لما تكون محترف تبين. لما تعرف إن أكتر حاجة تودي الناس في داهية هو إنه يسمع من طرف واحد بس ويكون رأي يراه بعينه من طرف واحد بس، وإنه ممكن يكون الطرف ده يعني
زي ما يعني يمكن انا عندي قناعه كده ان كلمه معظم اسماء القران هي اسماء وعي. فزي فرعون ما عمل مع موسى، ودي وعي اسمه فرعون. طبعا الوعي لما يتجسد في شخص، ده كان اعلى صوره زي فرعون اللي كان ايام موسى، ده اعلى تجسد لوعي فرعون، فربنا ذكره في القصه. لكن ده لا يمنع انه وعي مهم تبقى مدرك ان ممكن انسان كتير يبقى عليه او ناس كتير يبقى عليه. فوعي فرعون هو عباره عن ايه؟ ان هو بيخلي الانسان يرى ما يرى، ان اريكم الا ما ارى. انه يبدا يلعب في عقليه الانسان ويستغل امكانيات ربنا مديها له، او مهارات عقليه ربنا مديها له، او قدره رائعه ربنا مديها له، في انه يلعب في عقل الانسان يخليه يرى ما يرى. هو انسان مثلا بيركز في السلبي، او حكومه، او حلقه في التلفزيون، ان الاعلام بيلعب لعب قذر في الحته دي. ويمكن جزء من دراستي في الدكتوراه كان في الحرب النفسيه، يمكن بعدين هاطلقها لان الموضوع كان خطير شويه، بعدين هتكلم عنها يعني. المهم ان اللعب في موضوع الرأي، انه انسان مركز على السلبيات، وزي ما قلنا قبل كده كل شيء في الكون له ايجابي وسلبي، فانسان لا يرى الا السلبيات ولا يرى الا المصايب فقط، فيبدأ يري اي حد بيسمعه، لو هو مذيع بقى، لو هو محاضر، لو هو مدرس، لو هو اب، لو هو ايا كان، يري الاخرين ما يراه هو، ويبدأ يمعن في لعب على عقولهم لجاي يجعلهم يروا اللي هو يراه. فتلاقي نفسك فجأة كده لا مستحيل، يقوم هو شغال بعد فترة بحاجة تانية، تقوم انت لا مش ممكن، يقوم شغال بعد فترة بحاجة تالتة، حاجة رابعة، لغاية ما يوصلك لمرحلة ان ايه ده، انت صح. هو كده لبسك الرؤية اللي هو يراها. وده اللي حصل بالضبط نفسيا بقى للناس اللي هم اسمهم مسلمين، لما راحوا قتلوا عمر او عثمان بن عفان بهذه الصورة المبالغ فيها، انه ازاي شافوه وكانوا شايفين نفسهم بيحموا الدين. يمكن من ضمن الحاجات اللي كانت برضو مأثرة فيا قوي ان محمد ابن ابو بكر الصديق كان من الناس اللي دخلوا على عثمان بن عفان وضربوه. انت متخيل؟ ويمكن ضربوا وقعوا في الارض ومسك لحيته. محمد ابن ابو بكر الصديق، يعني هقول لك ايه، يعني شوف ال الافكار بتوصل لغايه فين، ممكن توصل ناس لغايه ايه. فسيدنا عثمان وهو واقع في الارض ومحمد ماسك لحيته كده، قام قايل له يا محمد ان هذه اللحيه كان يكرمها ابوك. فبحركه ذكيه جدا من سيدنا عثمان نسف الصوره السيئه اللي كان معمي بيها محمد بن ابو بكر. فمحمد اتصدم وفاق من الغيبوبه اللي هو فيها، وخرج بقوه يدافع عن سيدنا عثمان، واتضرب واتأذى. وبعد كده دخل ناس تانية برضو معميين باسم الدين، قتلوا عثمان بن عفان باسم الدين وباسم نصرة الدين ونصرة الحق. عشان كده انتبه دايما اللي بيستخدم ألفاظ القرآن كنصرة كحق لتحقيق غرض شخصي، أو لتحقيق مثلا مصيبة وتشويه لبني آدم أو مجموعة أو إلى آخره، زي ما في تيارات دينية بتستخدم الكلام ده كله لتشويه تيار ديني تاني. فانتبهوا من الخطورة دي. فاكتشفت أو وجدتها بقى إن كلمة التبين أو أمر التبين بحسب وعي الحالي مفيش حد اتكلم عنه بعمق، وحسيت إنها مسؤولية قدامي وأمام ربي، إني أبدأ الفترة الجاية هركز على جعل كل إنسان بيسمعني يعرف كويس قوي يكون متبين. لأنك مستحيل تقعد، لأن الناس فاكرة إن التبين معناه إن أنا أشوف صور قدامي يبقى كده تبينت، أو إن أنا أروح أسأل شخص فأتبين. لا، ده جزء، ولكن التبين اللي الإنسان بيكون بيعمله بجد ربنا ساعتها بيرزقه البيان. ولو رزقك ربنا البيان، والله ما في مخلوق على وجه الأرض هيعرف يلعب في قدراتك العقلية، فهتحمي نفسك وهتحمي حياتك. لأن من لا يتبين هو متبع للظن، ومن يتبع الظن والله هتبقى حياته في لخبطة وفي مشاكل. ولأني دايما سعادتي وأكتر حاجة بتمتعني في حياتي لما ألاقي الناس أصبحوا عارفين الأدوات أو التولز اللي تخلي حياتهم سعيدة وحياتهم جنة. الفيديو ده سريع كده مع اني طولت فيه شويه، لكن ان شاء الرحمن انا بس مشغول، عندي شغل كده في البيزنس بتاعي هنا في الشركات في امريكا، فقدامي فيه تقريبا يمكن 7 أو 10 ايام. هرجع بقى بروقان، هبدا اعمل سلسله حلقات، قد ابداها النهارده لو لقيت عندي شويه وقت، لو ما كانش فيه هبداها باذن الله لما ارجع. الهدف من الحلقات دي ازاي تبقى انت اللي بتسمعني عندك القدره
انك مش محتاج تتبع حد، مش محتاج حد اللي يوجهك ولا حد اللي يمشيك. تعرف انت لوحدك بإدراك بعض المعلومات البسيطة، تعرف الصورة اللي قدامك إذا كانت بتوجه عقلك لشيء سيء أو سلبي ولا لأ، لغيبة أو لنميمة أو لمشكلة ممكن تضرك. وإزاي تبدأ تبان لك الصورة كاملة، بأنك لما حد يسلط لك الضوء على اتجاه تقدر أنت ببعض التدريبات العملية تشوف بقية الصورة اللي مش باينة من الناحية التانية، علشان يبقى عندك بيان كامل لكل الصورة. لأن البيان هو إنك تدرك الصورة من كل الأبعاد، فساعتها هتبان قوي. وأقول لكم معلومة يمكن قلتها في كان إيه يا ربي، بسم الله الرحمن الرحيم، في سلسلة ملفات تقريبا في أول أو تاني فايل، لما قلت لكم إن الإنسان اللي ربنا بيرزقه البيان بيبدأ يرى إيه الحاجات اللي لو عملها ممكن تودي في الجحيم وتودي في 60 داهية. لأن الجحيم هو الضغط النفسي المؤلم اللي بيكون فيه نار بتاكل من جوه، بيعيشها الإنسان هنا قبل ما يشوفها في الآخر. وقلت على الآيات اللي سامحهم الله في موروثنا يعني يشوهوا معناها: كلا لو تعلمون علم اليقين، لأن لن يحصل على علم اليقين إلا اللي بقى عنده قدرة على البيان. والقدرة على البيان بتخليك ترتقي وترتفع عن التعامل مع البشر إلى التعامل مع رب البشر. فمش هيبقى قدامك أي تعامل ضد أي بشر أو ضد أي مخلوق، لأنك بقيت فاهم وواعي. فأنت بترتقي في السلوكيات، بترتقي في الأفعال دون الإشارة إلى أي بشري نهائيا. فلما يحصل لك البيان: لترون الجحيم، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. يعني ايه ترون الجحيم؟ يعني هتبقى شايف الجحيم قدامك، فمستحيل تقع فيه، فانت شايفه من بعيد، فمستحيل تكون بتعمل عمل يوصلك للجحيم ده. طبعا لو انت وصلت للمرحلة دي ان انت شايف الجحيم وترى الجحيم، هتبقى انت عايش فين؟ عايش في النعيم. عشان كده ساعتها هتلاقي الآية اللي بعدها: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أي إنسان لا يستطيع أن يصل إلى مرحلة البيان لن يصل إلى أنه يرى الجحيم، وإذا لم ترى الجحيم ستقع فيه، وعندما تقع فيه هتفوق وتندم. لكن لو وصلت لمرحلة البيان، ودي بيعملها الإنسان اللي بيتبين، سيرى الجحيم، فمستحيل يقدم على أي فعل يوقع في الجحيم، فهتلاقيه دايما عايش في النعيم، ودايما سيسأل عن النعيم. سيسأل من مين بقى؟ فكر. ممكن يسأل من اللي حواليه، من أصحابه، من الناس. السؤال هنا مش معناه انه هيبدأ بقى يتعمل له بقى سؤال زي ما بعض الناس فهموها الله يسامحهم في موروثنا، سيسأل عن النعيم بقى كأنها مصيبة وكأن النعيم ده كارثة. ما علينا. فأنا أعلن الآن عن إطلاق سلسلة من الحلقات إن شاء الرحمن، هتكون بعنوان فتبينوا. هدفها الرئيسي جعلك تستطيع أن تتبين بأمثلة كتير حياتية موجودة قدامنا الآن، لكي ترى الصورة كاملة. بعض الناس الآن عايشين في الظن، أنا يمكن أن بعض الظنون تكون تمس شخصي أو تمس حاجات إحنا عايشينها. طالما أي شيء يمس شخصي، أكبر نعمة ربنا مديها لنا إن المهم ربنا شايفك إيه؟ طز في الصورة اللي الناس شايفاها. ودي أعلى حرية وأعلى درجة من النعيم، إنك توصل لمرحلة إنه ولا يفرق معاك شعرة الناس شايفينك إيه. اللي مش واصل للمرحلة دي بيبقى دايما عايش في جحيم، إنه هدفه يوصل للناس الصورة اللي عاوزهم يشوفوها بيه، فبيفضل يقاتل ويحارب من أجل هذه الصورة، فبيكون عايش جحيم للأسف. وبالتالي لما يعيش الجحيم بيبدأ يتريق على اللي عايش في النعيم لأنه مش فاهمه، ويبدأ يحس ويوهم الناس إن النعيم ده في الآخر مش هنا. ربنا يسامح ويهدي الجميع. إن شاء الله أول ما أفضى كده، لأني مش فاضي، هبدأ أسجل الحلقات دي إن شاء الرحمن. زي ما قلت لكم ممكن أبدأ حلقة خلال ال4-5 أيام الجايين دول، أو لو ما قدرتش عشان بس ما أكونش وعدت وتأخرت، لأن أنا عندي مشكلة، نيتي حلوة فعايز أعمل حاجات، ولكني عندي مواعيد كتير محطوطة، فبيفاجئني الشباب بقى في الإدارة: أنت عندك كذا وكذا وعندك كذا وكذا وعندك كذا وكذا، فبلاقيني أخطأت فيها. ويمكن بعض الناس اللي سألوني قالوا لي: احنا عايزينك تعمل لنا دورة عن إدارة الوقت أو عن الوقت. قلت لهم لما أبقى أدير وقتي صح وأبقى راضي عنه 100%، ساعتها هبقى أعمل دورة عن الوقت. أراكم بألف خير يا رب. جعل الله كل أيامكم جنات ونعيم. عاوزكم تبدأوا النهاردة تعملوا سيرش على الإنترنت، تقرأوا لكل حد بيتكلم عن البيان، ابعتوا لي على الصفحة
انتوا لقيتوا ايه؟ مين الناس المميزين اللي اتكلموا عن البيان؟ عشان باذن الله لما ابدا اعملها تبقى انت قريت وشفت، فتبدا الصوره كمان تبان عندك، وتبقى سمعت من الجميع. واختر الافضل دائما، وكن ممن قال عنهم ربنا سبحانه وتعالى: وبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. لان دول لهم بشرى، وطالما ليهم بشرى فهيعيشوا هنا. اولئك الذين هدى الله واولئك هم اولو الالباب. ساعتها ربنا هيهديك، وستحمي نفسك نهائيا من ان اي انسان يستغل اي معلومه او اي علم ربنا اداهوله في انه يري الاخرين سيئات ويوقعهم في السيئات ويوقعهم في مشاكل لا حصر لها. جعل الله كل ايامكم سعاده ونعيم ويسر على الدنيا.